فد 500 600 سيارة. هاي السيارات راح توزع على هذول اللي يثقفوا لهم، والبطاقة صارت ب 300 و 250 الف. بس والله مستحيل تنجح هاي الانتخابات، مستحيل، لان انتم شوف العراقيين كل القوة السياسية وهاي ميليشياتها ما يحترمون الشعب العراقي، ما يحترمون الشعب اصلا، ذلوه ذلال. حتى اليوم من حاججنا قلنا لهم: عمي يا امريكا، انت جبتي هذا النظام، انت عندك معلومات هذا النظام شنو سوى؟ شنو سوى هذا النظام؟ تعرفون شنو سوى؟ هذا النظام قام يبيع اطفال بالسجون، اطفال عمر 12، 13، 14 سنة الحلوين، يباع الواحد بشتين خلال اسبوع، يظل يم فلان اسبوع. اغتصاب اطفال بالسجون، اطفال عمر 8 سنوات كلمنا بيهم في سجون، بسجون الرشاد.